السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في القناة عبدو ميطاليك. اليوم غادي نختصو ليكم في الموديل مانشونير اي انترونير لو بوست دو ترافاي. قبل ما نطلعو في هذا الموديل غادي نديرو واحد بوتيت غابيل على هذا الموديل. عندنا المانشونونس نوعان، مانشونونس بريفونتيف والمانشونونس كوريكتيف. مانشونونس بريفونتيف كنقصدو بها الصيانة الوقائية، والمانشونونس كوريكتيف كنقصدو بها الصيانة التصحيحية. عندنا المانشونونس بريفونتيف ثلاثة الفروع. الفرع الأول مانشونونس سيستيماتيك يعني الصيانة المنتظمة، والفرع الثاني المانشونونس كونديسيونيل كنقصدو بها بالصيانة الشرطية، وثالث حاجة هي مانشونونس بريفيزيونيل اللي كنقصدو بها الصيانة التنبؤية. هذا ما يشمل المانشونونس. دابا غادي نطرقو لواحد بوتيت غابيل على المانشونونس. المانشونونس c'est de garder en bon état le fonctionnement des installations équipements. La maintenance vise à maintenir ou à rétablir un bien dans un état spécifique afin que celui-ci soit en mesure d'assurance un service déterminé. شكون قصدو من هذا التعريف؟ بأن الصيانة هي الحفاظ على قدرات تشغيل وسائل الإنتاج، وتشمل الصيانة الإجراءات لاستكشاف الأخطاء وإصلاحها وتعديلها ومراجعتها والتحكم فيها. تشارك الخدمة الصيانة أيضا في دراسة تحسين العمليات الصناعية. إذن المانشونونس هي اللي كتخلينا نحافظوا على قدرة تشغيل الوسائل الإنتاج. غادي نمشيو للدور le rôle de maintenance. Le rôle principal d'un service maintenance est maintenir les capacités opérationnelles des moyens de production. إذن دوره الأساسي هو الحفاظ على القدرات تشغيل الوسائل الإنتاج. الآن غادي نطلقو لي تيب دو لو مانتونونس. غادي نطلقو لأول نوع لا مانتونونس بريفونتيف. Maintenance préventive, maintenance effectuée selon des critères prédéterminés dont l'objectif est de réduire la probabilité des défaillances du bien ou la dégradation d'un service rendu. Il doit permettre d'éviter les défaillances des matériels en cours d'utilisation. يعني شنو كنقصدو بالمانتونونس بريفونتيف؟ هي واحد الصيانة وقائية تتم وفق معايير محددة مسبقا، واللي كتهدف إلى التقليل من احتمال الفشل الممثل أو التدهور لخدمة مراقبة، ويجب أن تجعل قدر المستطاع عدم تعطل المعدات المستخدمة. إذا هاد المانتونونس بريفونتيف كدار قبل من نباشر في العمل. علاش؟ باش نتجنبوا الأخطاء اللي يمكن لينا يوقعوا لينا خلال العمل. وقد ما تجنبنا الأخطاء قد ما كنتجنبوا الوقت واحد العامل خطير في الشركة. نمشيو أول فرع ديالها المانتونونس سيستيماتيك، الصيانة المنتظمة. المانتونونس بريفونتيف effectuée suivant un échéancier et établi sur le temps ou le nombre d'unités d'usage produit, même si le temps est l'unité la plus répandue. D'autres unités pouvant être retenues telles que la quantité de produits fabriqués, la longueur de produits fabriqués, la distance parcourue, la masse de produits fabriqués, le nombre de cercles effectués, etc. يعني شنو كنقصدو بالمانتونونس سيستيماتيك؟ هي كيتم واحد إجراء الصيانة الوقائية وفق جدول زمني، ويتم تحديدها وفق للوقت أو عدد الوحدات الاستخدام، على الرغم من أن الوقت هو الوحدة الأكثر شيوعا، إلا أنه يمكن الاحتفاظ بالوحدات مثل كمية المنتجات أو عدد الدورات المنفذة. يعني بأن المانتونونس سيستيماتيك باش كنعرفوه غير بالوقت ولا بالكمية. مثلا عندنا واحد الماشين كنتج لينا 50 منتوج في ظرف ساعة. دازت ساعة يلا خرجت لينا واحد 30 منتوج. بشحال ضعنا في 20 منتوج. إذا باش عرفنا أن بروبليم كاين بالوقت ولا بالكمية. الكمية
هي بحال ماشين في ظرف جوج سوايع تخرج لنا 5 طن، داز جوج سوايع لا خرجت لنا طن، شحال ضعنا في طن باش عرفناها بالكميه. هادي اللي بغينا نبينو. غنطرقو عاوتاني المينتونونس كونديسيونيل. Le maintenance conditionnel est une maintenance dépendant de l'expérience et fait intervenir des informations reçues en temps réel. Les paramètres mesurés pouvant porter sur le niveau, la qualité de l'huile, les températures et les pressions, la tension et l'intensité du matériel, les vibrations et les jeux mécaniques. إذا هاد الصيانة الشرطية تعتمد على الخربون واش تضم المعلومات تتم مجمعها في الوقت الفعلي. يعني هذيك المعلومات كتكون في تما في الوقت اللي كنكون انا واقف حدا الماشين. مثلا بحالاش لو نيفو لي كاليتي دو لويل يعني مستوى وجود الزيت، لي طومبيراتور لي بريسيون يعني درجة الحرارة والضغوطات، لا طونسيون ولا طونسيتي دي ماتيريال الكتريك يعني لا طونسيون والكثافة من ديال المعدات الكهربائية، ولا لي فيبراسيون ولي جو ميكانيك يعني اهتزازات والالعاب الميكانيكية. الا كانت شي وحدة فيهم الزيت ناقص، الحرارة طالعة، الطونسيو هابط، كاين اهتزاز، خاصنا نديكلاري بان هاد الماشين خاصها المانتونونس. غنمشيو لاخر مانتونونس هي مانتونونس بريفيزيونيل. نشوفو التعريف ديالها. maintenance prévisionnelle, maintenance préventive, subordonnée à l'analyse et l'évaluation de paramètres significatifs, la dégradation du bien, permettant de retard et de planifier les interventions. Il est parfois improprement appelé maintenance prédictive. يعني maintenance prévisionnelle راهي واحد الصيانة تنبؤية باش نديرو ازالة التلف او تغيير عنصر في عملية الاصلاح او الاستعادة الى حالته السابقة. هادي المانتونس بريفيزيونيل كنديرو في حالة احتياط، كنقولو قبل ما نبداو ربما غادي يكون واحد العطل، اذا خاصنا نديرو واحد الوقت في بلاصه غادي نديرو ساعة، كنزيدو ديك نص ساعة باش ما نصدقوش واحدين في مشاكل كثار من داكشي. اذا بلا ما نطول عليكم في هذا الفيديو نخليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله ونكملوا مانتونونس كوريكتيف اللي فيها جوج فروع دي باناج اوبيراسيون. هاد المانتونونس كوريكتيف على عكس بريفونتيف كتكون قبل ما نباشروا في العمل. المانتونونس كوريكتيف كتكون من بعد العمل، اما كتكون دي باناج لوبيراسيون غادي نعرفوا عليها ان شاء الله في الحلقه القادمه. اللي بغى التلخيص ديال هاد الموديل غادي يلقى اللي ديالو في الديسكريبسيون لتحت.